والاسعاف. من تعبرون الجامع وليه غادي والمدرسة؟ الشوفر مال الاعلام، يلا يلا شيلوا الشوفر مال الاعلام، يلا خذ. الارهابية داعش. بس الولاد، لا الولاد نظفوها. يلا ابويا شد. داعش ضربوا هذا المواطن لانه الرجل كان رجال. فرق كل واحد على واجبه، فرق على. لكن الحمد لله اخذنا بثاره. حاليا 3 دواعش مكانه موجودين. يلا عيني اخوي من تكمله وين ابوك؟ محمد وديه عيني، وديه للاسعاف. وين كنا واقفين الصبح؟ ابطال الجيش العراقي وهم يقومون بعلاج احد الجرحى المواطنين الذي تم اصابته من قبل تنظيم داعش الارهابي. حسين. يلا ابوي. وها هو قائد القوات البرية البطل. لا خليه اوفى اوفى، خليه اوفى، بس حطه بلاستر، خليه اوفى، حطه بلاستر، يلا خليه له بلاستر. خلاص يا ابو علي عاش ايدك، شوية بلاستر قوي. وصله وجيب فنر وتعال. تسلم ايدك ان شاء الله. يلا تحت شوية، يلا شوف عينك هاي تاثر على الكلى. ماكو شيء، كلام ماكو شيء ان شاء الله. انا اصلا عندي مضاعفات بالكلى. قول ان شاء الله، قول يا الله. يجوز هاي الطلقة تفيدك حتى تتحرك. راسكم طيب. قول يا الله، شيء، قول يا الله، قول يا الله. كل واحد يا هاك حسين هذا لفوا لفوا عوفوا. يلا شيلوا. يلا لا تفرق. واحد لا حسين ما لابس درع. حسين 7 1. يلا.